السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم جايلكم فيديو كتير مهم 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 مهم. انا سويت اتحاد جديد براول، ياكم تفوتوا على الاتحاد وتولعوه، تمام؟ مشان انا محتاج ناس على الاتحاد، مشان راح نسوي فعاليات هنيك، ويمكن اصور معكم، يمكن اعمل تحديات بين، يعني بين بين مثلا يكون في 10 فريق الازرق و10 فريق الاحمر ويتقاتلوا، او مثلا نعمل يعني هيك فعاليات حلوة يعني. وانا محتاج ناس لاعبين عادي. لو كنتم، قصدي لو ما كنتم لاعبين او بوتات، عادي عادي، فوتوا، منورين، محتاجين ناس نحن يعني. عادي اذا كنت جديد على اللعبة او اذا مو منزل اللعبة نزلها اذا بدك تفوت باتحاد وبتتسلى وبتتعلمها. وكمان لما تفوت على الاتحاد، كل فعالية او كل تحدي مين بفوز فيها راح احليه قائد مساعد. okay، وهي اسم الاتحاد. يعني انا لحالي عندي 11,000، قصدي 10,900. ايه، نحكي ونتدردش ونصور، يمكن اصور معكم. وهي بس انا لحظة جبل بديش احط صوتي. يا الله، لا كل شوي هيك. okay، مبين انه ملوك نحن. إيه، ونستنيكم بالاتحاد. يمكن نعمل كتير تحديات، بس يمكن ما رح يعني عم حبص بالكلام اصلا يعني. لو لاحظتوا نزلوا تحديث جديد، صح انه يعني ساووا مصنفات جديدة وعيروا المصنفات ونزلوا مصنف جديد هو ال pro. ايه pro، بلا فئة pro الترتيبات العالمية. هون مو هون كانوا يكتبوا لنا انه هون بتروح على الترتيبات العالمية. هلا صرت نروح على الترتيبات العالمية. بس هلا انا صرت ذهبي. بتعرفوا انه امبارح كنت انا برونزي؟ بيومين نعم ذهبي. كتير مدمن انا، بدي اخلص ال brawl pass. Brawl pass محتاج انا، انا مو شاحن كمان. لسه محتاجة بجد، انا محتاجة زي ما شاء الله بجد. يا okay، جربت ارقيه يعني، و skin كولت يعني اسطوري اسطوري. هون بالذات هدول. شوف بس. انا بدي اسوي لهون مشان يبين المنظر يعني الأربعة، بس افكتاته كمان حلوة، يعني كل شي حلو فيه. وهذا Brawl Pass، يعني كنا Brawl Pass بلشت احبص بدي اسوي يعني 5 دقايق كاملين مشان هالكلام يا زلمة. Okay لحظة، رجع لكم لحظة بس. مثل ما قلت لكم انا متفاجئ. لحظة، ايه محتاجكم كتير مشان لما يعني كل فعالية تساويها تصير يعني لحظة. هلي بس راح اسوي نظام على الاتحاد، مو هيك تروح تفوت. اول شي لازم تكون محترم كتير، وما لازم تسب، مشان لو سبيت بتطلع برات الاتحاد. Okay هذا اول قانون. تاني قانون انه يعني لا تروح يعني هاي اعضاء اللي شو مثلا واحد معصبك، هذا عصبني خليني اطرده، لا قولولي انا، ولو مو فاتح انا مو فاتح بتلاقوني فاتح بعد شوي، استنوا انتو. لا ثم لا ثم لا، لا لا تطردوا حدا مشان عصبتوا منه. انا بحل المشكلة وبشوف، بس اذا كان هذا اللي معصبك سبب لك او مسوي لك شي طارده، انا بطرده، بس انت لا تسوي له شي، عامله باحترام ولا ترد اللي مسبب اللي مسبب. تالت قانون انه يعني ما لازم تكون دايما، يعني انا يعني اكتر شي اليوم باليوم الواحد بلعب ساعتين او 3 ساعات او 4 ساعات هيك شي، ولا اكتر يمكن. انا بلعب كتير Brawl Stars. ممنوع انت تكون يعني اكتر من يومين فاصل مو لاعب اللعبة. بدنا نشوفك نحن، يعني شو تخيل هيك تضلك ما عم تلعب. Okay انت شو فائدتك بالاتحاد اذا هيك؟ بركي اذا اجى تحدي الحنزير العملاق وانت مو مساوي شي فيه، ما لازم تكون اكتر من يومين فاصل، مشان نحن بدنا نشوفك وينك. الو بس اذا رحت من الاتحاد يومين ورجعت يمكن بعد 4 ايام ما راح نطردك. لما تيجي تكتب انت، انا بحكي لك ليش هيك عم تفصل، انت بتحكي لي السبب. اذا كان السبب كتير مهم ما راح اطردك. ورابع قانون، يعني يمكن انا بدي اعمل كتير فعاليات لهيك، ما يعني انت لما تفوت على الفعالية، تفوت مثلا انا وياك فعاليات يعني تحدي، مو يعني انت بتصير تحارب الاتحاد وتخبص، قصدي بالفعاليات. و يعني انه مثلا بتروح لازم تروح هيك كذا وهيك، يعني تقتل حدا، بيجي واحد تاني من الفعاليات اللي فوتته معي بقتل الاول والتاني. شو بدي اسوي له انا؟ طرد طرد طرد. بس لو كان بدون قصده مثلا احول السعير كمش التليفون او هيك صار، ما راح اطرده. يعني انا بتفاهم كتير مع الواحد، بس لما اعصب ابدا. ايه وهاد كان الفيديو. ولو لاحظتوا انا ما قلت لكم حطوا like واشتراك، هلا حطوا like واشتراك وسلام. like مهم جديد. والله.